محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين، حبيب إله العالمين، طبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا، أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أسعد الله أيامكم بحلول شهر رمضان، شهر المغفرة والرحمة والقرب من الله تعالى. أدعو الله عز وجل أن يعيننا على صيامه وقيامه، وأن يحفظ جميع أخواننا في العراق وفي العالم جمعا، ويرفع هذه الأمة عن هذه الأمة بظهور صاحب العصر والزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف. موضوع الكلمة هي الصحة، وعنوانها الصحة من الإيمان. إن شاء الله نشوف خلال البحث شنو معنى هذه العبارة الصحة من الإيمان. يمكن تكون جديدة يعني على مسامعكم. وهي طبعا تذكرة، ونفعت الذكرى إن شاء الله تكون فيها فائدة أولا إلي وإن شاء الله الإخوان. حنتناول فيها موضوع الصحة من جانب ديني، من خلال القرآن ومن خلال أحاديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم. أول شيء، شنو هي الصحة؟ المعروف عن الصحة أنه هي عدم وجود المرض. ممكن هذا يكون شرح بسيط للموضوع الصحة، لأنه الجمعية الصحة العالمية تقدم الصحة من خلال 3 جوانب: جانب البدني، جانب النفسي، وجانب الاجتماعي. يعني باحتساب أنه الإنسان يحتاج لهذين المكونات حتى يعيش حياة هنية. ولكن القرآن يشير إلى ما هو أهم من هذين الأشياء، هو جانب الروحي. في القرآن لما نباوع كلمة مرض يجي 24 مرة، من مرض ومرض ومريض 24 مرة. 13 من هذين الذكر يجي ذكر مرض القلوب، من ذكره تعالى من في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم، وما شاكل من الآيات الشريفة. 10 مرات يذكر الله أمراض الجسدية، طبعا بالنسبة من أحكام الحج. ومرة تجي بشكل عام في سورة الشعراء آية 80: وإذا مرضت فهو يشفين. من باب كلمة الشفاء تذكر في القرآن 6 مرات. مرتين هي شفاء الصدور، وال4 مرات الجاية بشكل عام. بس 3 مرات، يعني نص مرات تذكر كلمة شفاء بالقرآن، تذكر القرآن هو الأداة الشفاء. وهذا رمضان ربيع القرآن. هاي يمكن واحد لازم يلتفت لها، أنه أكو أمراض جسدية، طبعا هاي ممكن حنتكلم عنها أكثر، بس الجانب اللي يشير إلى القرآن أكثر هو أمراض القلبية، والقرآن هي معظم الشفاء اللي طبعا مع الرسول والأئمة الكرام عليهم السلام. موضوعنا نريد نتناوله من ناخذ من نهر النبي صلى الله عليه وآله وسلم، لأنه يتطرق إلى هاي المواضيع من خلال السيرة الشريفة. فالنبي من خلال الأحاديث الشريفة يعني يعطينا تعاليم لما فيه شفاء للأرواح وللأبدان، هو طبيب القلوب. فالنبي يعني يأكد على قضية الصحة. وأنا ما أريد أدعي أنه هذين الأشياء اللي أقدمهن هي يعني 100% صحيح، لأنه الأحاديث يراد لها
يعني بحث بالاسن يعني السند مالت الحديث، وهذا مو اختصاصي يعني. والشغله الثانيه هي العلوم، انه تعرفون العلوم ممكن يكون معطيات العلوم هاليوم نتصور انه هي 100%، بس لا، باشر واحد يجي ويطلع لنا مثلا بحث جديد يراوينا انه شيء كنا نعرفه امس ما نقدر ناخذه بعين الاعتبار. هذه الاشياء ممكن نستفيد منها اليوم، بس لازم واحد يراجع ويدرسها. يعني هي يمكن مشاركه بسيطه تكون ان شاء الله. فالنبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول لا خير في الحياة إلا مع الصحة. ومفهوم الصحة راقي جدا لما النبي يقدمه، لأنه يقدمه من جانب الطب الوقائي. ممكن هذا الشيء يكون كلش مهم هسه بعالم اللي احنا نعيشه، بس هو شيء حديث يعني ما كان موجود قبل 200 سنة. الفاكسينات لما طلعت يعني في القرن يمكن صار له 150 سنة، قبل هاي ما كان عندنا فهم يعني للوقاية. والنبي قبل 1400 سنة، أكثر من 1400 سنة، يحكي عن النظافة مثلا. البروموشنات اللي صارت قبل 100 سنة قاموا يقولوا مثلا اغسلوا ايديكم، فرشوا، هي من الصحة مثلا. النظافة من الإيمان. النبي قالها قبل ما اصلا يعرفون انه اكو اشياء اسمها ميكروبات. من العجيب يعني انا مكتب هذا الحديث، النبي يقول انا كنت ببلد وعرفتوا انه بيها طاعون، اذا معذره اذا كنتم مسافرين وسمعتوا انه في البلد ما اكو طاعون لا تدخلون لهذا البلد، واذا سمعتوا انه اكو ببلدكم انتم اكو طاعون لا تخرجون من البلد. لانه الانسان اذا يسافر ليش يعرض نفسه للخطر اذا اكو طاعون؟ واذا بلده هو اكو طاعون ليه يعرض البقايا للخطر؟ سبحان الله. ويقول سبحان صلى الله عليه وآله وسلم إن في صحة البدن فرح الملائكة ومرضاة الرب وتثبيت السنة. هنا نريد بس ألفت نظركم أنه النبي ما يفرق بين شو يقولون المهمة الدينية والمهمة اليومية. مثلا الإنسان كل ما يقيم به هو مسؤولية دينية، والصحة واحدة من هذه المسؤوليات. يعني قول لا خير في الحياة إلا مع الصحة، مو يعني مثلا لافت واحد يجي الدنيا وهو مريض، يعني عنده مرض من الأمراض الوراثية، مو يعني إيمانه قال عنوان الكلمة هي الصحة من الإيمان. مو يعني إذا الصحة ماكو مثلا واحد مصاب بمرض ما والعياذ بالله انه ايمانه ناقص، لا بالعكس. مرات يشوف ناس عندهم مرض السرطان بس نفسيتهم عالية، اصلا هم كلهم حياة، كلهم حيوية. بس اريد الفت نظركم انه من خلال قول النبي الصحة هي مسؤولية الانسان، هو لازم يكون المبادر لها. هواية من الاطباء هنا وبلداننا يركض ورا المريض، لازم تسوي فلان شغله، لازم تسوي حركه، ما لازم مثلا تاكل هوايه، ما لازم تشرب فلان شيء، جقاير بطلها. فكانما المسؤول هو الطبيب مو المريض. اقول انا يصير الطبيب، لا بالعكس. الطبيب هو خادم يساعد المريض اذا يحتاج مثلا معلومات، اذا يحتاج اختصاص عند المريض. فالنبي هم يشير الى هاي المعنى انه المسؤول هو الانسان، وهاي مسؤوليه يعني بنفس المسؤوليه، نفس المسؤوليه الدينيه. فحنتعرض الى عده مواضيع منها التغذيه. قال صلى الله عليه واله: نحن قوم لا ناكل حتى نجوع واذا اكلنا لا نشبع. هذا مبدا الانسان لازم يكون عنده. كل وانت تشتهي وامسك وانت تشتهي. ليش؟ لانه من كثره الطعام تجي امراض متعدده. هذه الامراض ممكن انه يجمعها تحت عنوان ميتابوليك سيندروم، حنحكي فيها شويه بالتفصيل. هذين الامراض من راس الانسان لحد رجل الانسان ممكن انه تصيب هذه الامراض. منهن الجلطه الدماغيه، منها امراض الرئه، القلب، الكبد، الجهاز الهضمي، العظام، يعني شنو ما تريد موجوده هذه الامراض اللي واحده من اسبابها كثره الطعام.
من هذني ميتابوليك سيندروم هن 4 أعراض ممكن الإنسان يكثر احتمال أن يكون عنده السكري، الدايابيتيز، الجلطة الدماغية والأمراض القلبية. منها الضغط العالي، السكري هو الهايبرغلايسيميا، يعني بس السكر يكون عالي، مو مرض السكري بس أن السكر يكون عالي، أن يكون شحم دار مدار البطن، هذا الكرش اللي احنا نسميه وهذا، والكوليسترول العالي. فهذني يكثر الاحتمال انه الانسان يصيب هذني الامراض. شنو الكازز مال هذني؟ شنو الكاز بالعربي؟ الاسباب. احسنت. تعرفونها مطبات هوائيه اطبيها ان شاء الله تساعدوني. فاسباب الميتابوليك سيندروم هي طبعا الوراثه. احنا ما نقدر نسوي فيها، الله خلقنا بالعائله وبها جينات الله مبارك بها، يوم مثلا خان بها مثلا هماتنا شلون يقولون يريد يمتحننا يعني يمكن. فهذين الجينات. من وراها تجي الشيخوخه، لانه لما الانسان يكبر بالعمر هماتنا مثل ما يقولون يبين الزنجار، فهاي من الزنجار اللي يبين هماتنا ما ان اي شلون يقولون مقدره عليه. اكو قضيه التغذيه، يمكن هذا يكون ثقل الموضوع. اكو قله الحركه والسيدنتري لايف ستايل، ان عدم تنظيم النوم، امراض النفسيه، ومشاكل الكحول اللي هي الاسلام من اول شيء دعوه، فهاي اخير شيء يعني ما مو مهم. طبعا مثل ما قلت الوراثه والشيخوخه احنا ما عندنا مقدره عليها. وقت النبي الاربع الاشياء اللي بالاسفل السلايد هماتنا ما كانت موجوده، لانه الناس كان عندها حركه عاديه بيومها، كانوا نومهم نوعا ما منظم، وحياه يعني مشاكل النفسيه ما كانت هالقد موجوده، والكحول هماتنا هاي يعني داواها من اول شيء. فيبقى انه التغذيه هي الشيء اللي ممكن كان الانسان يتكاثر به. فشنو قال النبي قدام هاي المشكله؟ يعني كثرة الطعام الشؤم من اقوال النبي صلى الله عليه وسلم. من تعود كثرة الطعام والشراب قسى قلبه. هاي يمكن يكون لها جانب روحي ولها جانب جسدي ايضا. من قل اكله قل حسابه. ونعرف الايه وقفوهم انهم مسؤولون. هاي بس اريد انه شلون يقولون bring home the point ان احنا مسؤولين يعني. وهاي المسؤوليه هماتنا نحاسب عليها بالدنيا بالامراض، وممكن نحاسب عليها بالاخره قدام الله، لانه هاي تاثر على روحيتنا وتاثر على شو نقول على انفسنا. بالتغذيه اكو يعني راس المشكله هي المشروبات اللي مضيفه الها السكر. طبعا اكو اشياء متعدده، بس انا اريد احكي عن هاي الموضوع لانه موجوده عندنا دائما، يعني البيبسي والمشروبات، حتى العصائر هماتنا هسه تروبيكانا هاي يقدموها كانما هي المشروبات المفضله وصحيه. بس نشوف لما المبيعات من 1970 قامت تكثر من هذه المشروبات، هاي بالاحمر تشوفون هماتين قامت مشاكل المرتبطه بالسكري تتكاثر بشكل مو طبيعي. فتشوفوا النقط المدورات البيض هذني امراض السكري اللي تؤدي الى ان الانسان يحتاج الى تصفيه الدم، الدياليسيس. هماتين قامن يكثرن. فهاي الشيء معلوم بالكتب الطب انه من 1980 حوالي قامن يتكثرن، لانه الناس لما يشربون هذه المشروبات يصير عندهم مشاكل سكري، والسكري ياثر على كل شيء، ياثر على العيون، تاثر على الرجلين. هذول الناس مثلا يقطنون رجليهم لانه بعد الاورده كلها تتسد واكو مشاكل قلبيه. فهذني يعني مهمات، مو انه مثلا ما نشرب اصلا بيبسي، بس الاهميه انه يكون عندنا درايه انه هذني اشياء مضره. احسنتم. فهذني الهزري الاحمر هاي هنا لا الحمار هذا فالنبي للمشروبات هماتنا هاي الاشياء صلى الله عليه واله وسلم
يقول أفضل الصدقة الماء. طبعا الصحراء هماتنا لها يمكن شلون يقولون طعم خاص. وقال صلى الله عليه وآله سيد الأشربة في الدنيا والآخرة الماء. فهذه يعني أهمية الماء ايش قد موجودة عندنا. هسه حكينا عن كثرة الطعام، هسه اريد احكي شوي عن نوع الطعام وشنو الطعام اللي النبي يحرض معنا. الطعام باليد. الاكل باصبع واحد اكل الشيطان، والاكل بالاثنين اكل الجبابره، وبالثلاث اكل الانبياء. طبعا اكل بالايد معروف حتى بالعلم انه بها فوائد. هسه واحد اثنين ثلاثه ما اني ما عندي الحكمه من وراها. بس اقدر احكي عن ليش الطعام بالايد مفيد. اول شيء لما الواحد ياكل بالايد يحس الطعام بايده، يلمسها فيعرف الحراره، فيدري انه اذا حار حتى ما يقدر يقيسها شلون يخليها بحلقه. وش قد احنا محتاجين يعني لساننا وبلعونها كلها بالاكل الحار. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم برد الطعام فان الحار لا بركه فيه. العلماء دارسين ناس دائما ياكلون يبلعون اكل حار كلش، مثلا قهوه حاره كلش. اللي يتعودون على هاي الحراره يحرقون المرق الاسوفاجس، ويصير يعني ورا سنوات طويله يصير عندهم سرطان المرق من شده حراره الاكل. بهذا الشيء النبي يريد يراوينا انه لازم نبرد الطعام. فهي شغله واحده انه نعرف حراره الاكل. يمكن في الواحد يقول هاي سهله يعني بس شويه تقربها. الشغله الثانيه ما يمكن تكون سهله هي انه بالايد احنا نقدر نعرف ايش قد كميه الاكل. الشغله الثالثه وهي نقطه ظريفه انه الانسان لما ياكل بايده يكون موجود، يعني يكون حاضر، يكون واعي لما ياكل. سووا دراسه اخذوا اثنين مجموعه، واحد خلوهم ياكلون قدام التلفزيون، ومجموعه خلوهم بدون اي تسكين. بعدين سالوا الناس ايش قد اكلت وشلون كان الاكل، عجبك ولا لا؟ اللي كانوا قاعدين قدام التلفزيون اكلوا اكثر وتذوقوا الطعام اقل. واللي ما كانوا قاعدين قدام التلفزيون ما كانوا عندهم تسكيه اكلوا كميه اقل وتذوقوا الاكل وقالوا الاكل كان طيب. وهم يعني طبعا يسوون راندمايزيشن بحيث ما ممكن انه المجموعات يكون هي كونها تخلي انه مثلا مجموعه حابه الاكل ياكلوا اكثر، لا هم مسويها انه حقيقه بس الاكل والاكسبيرينس مالت الاكل تكون مهمه. هذا يراوي انه اذا ناكل طبعا نكون واعين اكثر، نكون كونشس. ما اعرف بالعربي شنو المفرده، ما اعرف لا تستخدمون عليها، بس الانسان يكون واعي انه فيدير باله اكثر عن الكميه اللي ياكلها، والجسم يفتهم ايش قد الكميه. طبعا هاي مالتنا اشاره انه ما لازم يكون عندنا تسليه لما ناكل، لانه هاي واحد ينسى نفسه، بعد ينسى بطنه ايش قد تاكل. النقطه الرابعه هي ان لما الانسان تاكل مو بس الحلق والمعده تاكل، العين تاكل. ليش؟ لانه العين اول ما الانسان يشوف الاكل الجهاز الهضم يقوم يشتغل حتى يستقبل الاكل. هاي شغله. ثاني لما يشتم الاكل هذا يساعد انه جهاز الهضم هماتنا يتحافز انه يقوم يتحضر لاستقبال الاكل. ثالث شغله انه لما نخليه بحلقه، اذا الانسان يضيف الى كل هذين الحواس حاسه اللمس، هذا هماتنا يضيف بالتحفيظ، ويكون الانسان جهاز الهضم مالته يشتغل اسرع، فممكن انه يحس شنو الكميه اللي يحتاج لها الجسد. فهذه يساعد عليها الاكل باليد. خامس شغله هي لها علاقه بالبكتيريا اللي تعيش على جلد الانسان. هاي البكتيريا هماتها تساعد على الهضم، هماتها من خلال الاكل باليد تبقي البكتيريا اللي بالجسم مالتنا حتى الجهاز الهضم هماتنا الى شلون يقولون نسبه صحيه. فهذه الاكل باليد. طبعا اكو يعني نقاط اخلاقيه. الرسول هم يشير على النظافه، يعني لازم نغسل ايدنا قبل الاكل
قبل الاكل وبعد الاكل، فهي هماتن مهمه، يعني هو انه ناكل ويدنا بهذا المصدر. النقطة الأخلاقية اللي يشير لها النبي مثل ما قلنا، يعني النبي يريد هماتين أجسادنا تكون طاهرة وهماتين أرواحنا تكون طاهرة، فيقول صلى الله عليه وآله وسلم: الأكل مع الخدام من التواضع، فمن أكل معهم اشتاقت إليه الجنة. وقوله صلى الله عليه وآله وسلم: المؤمن يأكل بشهوة أهله والمنافق يأكل أهله بشهوته. فهذه من النقط الأخلاقية مثلا واحد يقدر يلقاها بهذه الكتب مثل كتاب طب النوم. طبعا اكو هماتنا من صحة الفم، معروف انه النبي كان يستعمل المسواك، ويقول صلى الله عليه وسلم: تخللوا على اثر الطعام وتمضمضوا فانهما من صحة الناب والنواجذ، وتخللوا على اثر الطعام وتمضمضوا فانهما الايمان، والايمان مع الصحة للجنة. يعني دائما هذه الاشارات الدينية بالعلاقة مع جانب الصحة. هاي خلصنا من أول جانب، هي جانب التغذية. بس أريد أشير إلى جانب ثاني، وهماتي ممكن يكون من التغذية بس إلى علاقة بالحمل. قال صلى الله عليه وآله: اسقوا نساءكم الحوامل الألبان فإنها تزيد في عقل الصبي. يعني أكثر أخواتنا الأمهات لما يعني تصيرن حوامل يروح عند الدكتور، أول شيء ما الدكتور يكتب لها فوليك أسيد أو فوليت. هذا مهم جدا لأنه الفوليت هو اللي يساعد على نمو الأعصاب والمخ بجسم الإنسان. نعم. بريناتال. نعم، قبل الحمل. نعم. فالفوليت موجودة بالحليب. يعني لما ما كانوا يسوون الفوليت بكبسولات كان اكو يعني مكونات، دائما احنا لما ناكل اكو فوليت، بس النبي هنا يشير انه لازم يكثرون من اشياء اللي بيها الفوليت، واحدة منها المهمة هي الحليب، الألبان. فسبحان الله قبل 1400 صدق ما ينطق عن الهواء، يعني حقيقة إلى شلون يقولون اكو فد هاي سبيد انترنت لاين ويا الخالق انه يعرف شنو نحتاج كمعلومات حتى الخلق الاطفال يكون عندنا نتجنب الامراض، لانه قله الفوليت ممكن ان نسوي سبينا بيفيدا، هي العمود الفقري المينسى العقل، فهذا يعني يورد عند الجنين والطفل يعني الفلج، يعني شلون يكون معوق. يوم مثلا اصلا المخ ما عنده، فالطفل ما ممكن انه يعيش، واذا يصير نمو مثلا هذا الثاني يكون المخ اصلا خارج العضو الدماغ. من الاشياء المهمه. واذا اكو ناس مثلا يستحفظون ما يريدون ياخذون ادويه مثل فوليك اسيد اثناء الحمل، يقدرون يكثرون من الحليب. ثاني شيء اللي اتكلم عنه هو التمر. فيقول صلى الله عليه وآله وسلم: نعم السحور للمؤمن التمر، كل التمر على الريق فإنه يقتل الدود. والفوائد التمر هي عديدة، من السكر البيئي اللي يعطي على الحيوية والنشاط، بها الياف، بها المواد المضادة للأكسدة والمعادن، المواد المضادة للالتهاب، فيتامينات والحديد، وبها نقطة كلش ظريفة هي مواد مضادة للنزف. والنبي شي يقول إذا ولدت المرأة فليكن أول ما تأكل الرطب الحلو والتمر، فإنه لو كان شيئا أفضل منه أطعم الله تعالى مريم حين ولدت عيسى عليه السلام. ليش؟ لأنه أول شيء قلنا السكر اللي هو ممكن أنه يعطي حيوية هم للأم وهم يعني يكون بالحليب، حتى الطفل يقدر ياخذ هاي الحيوية هماتين.
الشيء الثاني بيها اشياء يعني انتي بايوتكس وانتي اوكسيدنتس، هذول الاشياء مفيده للجسم، هماتين يروح بالحليب. والشيء الثاني هو المواد اللي مضاده للنزف. هواي من الامهات مع الاسف يعني عرضا الى هذا النزف من بعد الولاده في اصلا يموتون يعني، ومو بس ببلدان يعني الفقيره، حتى هنا هماتين اكو بيهم يعني يحتاجون على الدم ورا الولاده. فالنبي من هذاك الوقت يدفعنا على اكل التمر. فاخذوا وياكم فد باكيت تمر ان شاء الله لما تروحون تشوفون امهاتنا ويا اولاد الصغار. للسحور هماتين. يكون عندنا قوه للصوم. الشيء الرابع طبعا الفواكه، واحنا كلنا نعرف يعني فوائد الفواكه، بس اكو يعني نقط ممكن لطيفه واحد يذكرها. يقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: عليكم بالفواكه في إقبالها فإنها مصحة للأبدان مطردة للأحزان. نتكلم عن هاي الأحزان بشكل شوي مفصل. وألقوها في أدبارها فإنها داء للأبدان. أتصور المراد من أدبارها هي الحب اللي يصير النوى، لأنه النوى بساينايد. ساينايد هو سم، مثل غاز يصير يستعملوها الامريكان بيستعملوها للاعدام، بس يعني هاي يكون هوايه نوى اسمه هاي. المهم الساينايد هو سم وموجوده بالنوى، فالنبي يقول انه لا تاكلون. اكل السفرجل يذهب ظلمه البصر، والسفرجل به فيتامين اي، فيتامين اي ما تنزل. شكى نوح إلى الله تعالى الغم فأوحى إليه أن يأكل العنب فإنه يذهب الغم. هذه النقطة الظريفة اللي لها بالعلاج الأحزان. بالأمراض الكآبة إن الأدوية اللي يعطوها هي أشياء اللي تكثر المرسل العصبي اللي هو السيروتونين بالدماغ. الفواكه بها نسبة عالية من السيروتونين، والسيروتونين اذا يكون قليل بالدماغ الانسان يحس شلون يقولون، يحس بكآبه، يحس بتعب. بس اذا يعلى يكون يعطي نشاط الانسان، يعني يحس الانسان شويه يكون فرحان. هاي ان شاء الله بنسوي لكم دهين نخلي بيه سيروتونين شويه. يمكن هذا يكون السر من الدهين. المهم طب احمد ما يقبل. خلينا نسمع ينسون البيت. فهاي يعني النقطه اللي يعني حقيقة استعجبت بها من الفواكه. ومسخ الختام طبعا يكون الثوم. الرسول صلى الله عليه وآله وسلم يقول: كل الثوم فإن فيه شفاء من 70 داء. وحقيقة هواية من الأمراض مذكور أنها تزال بأكل الثوم. منها السرطان الدماغ، الرئة والبروستات، هشاشة العظام، الأمراض القلبية، الضغط، الكوليسترول، أمراض الكبد، الولادة المبكرة، والنشرة يعني. فالثوم مهم طبعا للصحة. هسه هماتنا الواحد لازم يرجع ويطبق الاحاديث اللي هي لها جانب اخلاقي، انه مثلا يفرج عليه، مثلا ياخذ عليك ما بي شكر حتى تروح الريحه، ويدير باله يعني على اصحابه. وطبعا طبيب القلوب هماتين يشير الى نقاط يحتاج لها الانسان، والبدن والروح. فيقول صلى الله عليه وآله وسلم: 3 يفرح به الجسم ويربو: الطيب واللباس اللين وشرب العسل. ويقول قلب المؤمن حلو ويحب الحلاوة. ما ادري اذا حلاوة ولا الكلمة. المؤمنون حلويون. الجيمر موجود. فعلى هذا يعني ان شاء الله تكون هاي التذكرة تكون مفيدة للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العلي العظيم. صلى الله على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين.
احسن دكتور، ان شاء الله هاي مو بس اخر محاضره، واحده من المحاضرات ان شاء الله الباقيه. بعدها كلثوم بعد روح الطريق. ها؟ هاي كلثوم بعد روح الطريق. اي ويقولون كلثوم وتشوف الدكتور سنة ان شاء الله قبل ما نشوفه. لا تفكر والله دايم كيف دكتور وين. eat one thumb a day keep the doctors away. لا اكو اي سؤال يعني ان شاء الله يكون اكو جواب ممكن. بس هي هذه الاشياء سهله وبسيطه. متاخر الوقت فهم ما صل على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وآل